مع حفظ الألقاب، من هو خالد حمودة؟ إذا حقيقة السؤال صعب أوي. لكن خالد حمودة أكتر حاجة يحب يعرف نفسه فيها إن هو كان لاعب كرة يد، اللي كان ليها أثر كبير أوي في حياتي، وهي يمكن اللي شكلت شخصيتي، ويمكن هي السبب في إذا كان هناك تميزا في دراستي في كلية التربية الرياضية، فهي يمكن نبع من حبي الشديد لكرة اليد كلاعب، وكانت هي الحافز اللي خلتني أبقى من أوائل دفعتي الحمد لله. وصولا إلى الحمد لله يعني اللي بعتز بيها قوي ان انا استاذ في كليه التربيه الرياضيه ابو قير. بحب دايما اقول ابو قير مش جامعه اسكندريه بس. وبعد كده بعد في اخر الدرجات العلميه في الكليه وصلت عماده الكليه، وربنا كرمني ان انا نجحت في انتخابات كره اليد مرتين، مره كنائب رئيس اتحاد ومره كرئيس اتحاد، وربنا انعم عليا بان انا نجحت في الانتخابات الاخيره عضو لاعلى هيئه رياضيه مصريه وهي اللجنه الاولمبيه المصريه. دكتور خالد حمودة، انجازات في عماده كليه التربيه الرياضيه جامعه اسكندريه ابو قير، انجازات قادمه في اتحاد كره اليد، انجازات قادمه في اللجنه الاولمبيه. اين خالد حمودة مع حفظ الالقاب من نقابه المهن الرياضيه؟ والله انا ماليش انجازات في كليه التربيه الرياضيه، احنا لينا تيم وورك، عمل جماعي. حظي كان كويس اللي كان معايا وكلاء عظام، رؤساء اقسام عظام، مجلس كليه على مدار ال5 سنين كان ذو فكر عالي، وبالتالي هذه الانجازات لم تكن انجازات فرديه لخالد حمودة، وبالتالي نفس الحكايه العمل الجماعي هو الاساس. اللي اذا كان هيحصل، واتمنى من الله سبحانه وتعالى يحصل انجازات في مجال كرة اليد، هيبقى بفضل التعاون الكامل بين اطراف المنظومه من موظفين فنيين على اعلى مستوى في الاتحاد مع اعضاء مجلس اداره ونائب متميز. فاعتقد ان شاء الله اذا حصل هيبقى بفضل المدربين اللاعبين كل الاسره تعيش كاسره جماعيه، لكن ما فيش عمل فردي بيتم. واين خالد حمودة من نقابه المهن الرياضيه؟ والله انا موجود، لكن ما لقيتش ليا دور او ما تخيلتش ان ليا دور. لما يطلب مني حاجه هبقى موجود في اي لحظه. هل يفكر يوما خالد حمودة مع حفظ الالقاب في خوض انتخابات نقابه المهن الرياضيه كعضو او رئيس؟ اطلاقا الحقيقه، يعني انا ما انجحش في هذا المجال، في ناس كتير احسن مني واعتقد ان هم اولى مني. انا الحمد لله اديت دوري في الحياه من الناحيه الرياضيه ناحيه المهنه، ويمكن دي تبقى المحطه الاخيره ليا اذا ربنا اداني العمر وخلصنا. لو افترضنا ان خالد حمودة بقى نقيب بكره، اول حاجه هيعملها؟ قد بالسؤال اللي مش هينفع. نوصل للاسئله الشائكه، وبسعه صدر حضرتك احنا عارفين ان حضرتك هتجاوبنا بكل صراحه. اين الشباب في منظومه خالد حمودة مع حفظ الالقاب؟ اساس العمل، وده يمكن اللي انا مؤمن بيه، هو الشباب. الشباب هو الموتور اللي بيحرك ويعمل التطور. اذا الكبار في السن اهل الخبره ما استفادوش من الطاقه الشبابيه، اعتقد ده بيسبب التردي في المنظومه بتاعت اي مؤسسه ايا كانت، حتى شانها شان فريق رياضي. اذا فريق رياضي شاخ في العمر بتنزل نتائجه، وبالتالي الشباب هم الفريق، ومجازا الشيوخ هم المدراء الفنيين والمدراء الاداريين لهذا الفريق. هي خلطه، الخلطه دي تبقى تعتمد على الخبره، لكن هذه الخبره تبقى مشلوله اذا ما كانش لها ادوات الحركه، ادوات الدفع، ادوات الحلم، وهم الطاقه الشبابيه. وده يمكن اللي الكليه استفادت منه، ان في وقت من الاوقات كان كل اللي ماسكين الاماكن اللي محتاجه تفكير وعمل كانوا هم من الشباب، من المدرسين والاساتذه المساعدين. بدبلوماسيتك المعهوده وادبك الجم، يعتب على دكتور خالد عدم تواصله مع تلاميذه واصدقائه بعد وصوله لمنصب رئاسه الاتحاد وعضويه اللجنه الاولمبيه. لا الحقيقه
انا اتعلمت من والدي الله يرحمه، كان رئيس اتحاد الجمباز في وقت من الاوقات. معلومه جديده. انه لازم الواحد يعرف امتى يعتزل. فلازم الواحد يعرف يعتزل الملعب امتى، يعتزل التدريب امتى. في وقت من الاوقات لما كنت عميد بعد ما خلصت العماده كان لازم زي ما نقول نغير السي دي، يبقى تفوكس في اللي انت فيه. فاحتراما للناس اللي موجوده كان لازم ابعد. زي ما كنت حياتي كلها كان نادي سبورتي في وقت من الاوقات كنت اليد وكنت كبير العيله، عرفت امتى انسحب علشان الواحد يفضل على احترامه، يمشي قبل ما يمشوه. وبالتالي انا مؤمن بهذا الفكر دايما في كل حاجه. انا دلوقتي مركز في عملي وتارك الاماكن اللي كنت بعمل فيها الغير يبدع اكتر مني او اكتر من المجموعه اللي كانت معي. بعد تشريف حضراتكم برئاسه الاتحاد المصري لكره اليد وعضويه اعلى هيئه رياضيه اللجنه الاولمبيه، هل سيكون لخالد حموده دور في دعم نقابه المهن الرياضيه من حيث الموارد بتفعيل قانون 63 لسنه 2010 والخاص بنسبه عقود اللاعبين والمدربين أسوة بالاتحادات الأخرى كاتحاد السباحة واتحاد كرة السلة واتحاد المصري للغوص والإنقاذ؟ الحقيقة أنا بعيب على المؤسسات الرياضية الخدمية والتنفيذية إنها جزر منفصلة، وبالتالي أعتقد إن إحنا لازم نلم بعض، نقابة، اتحاد، لجنة أولمبية، أكاديمية أولمبية، كليات تربية رياضية، ان احنا نقعد مع بعض ونشوف الانتجريشن يحصل ازاي التداخل مع بعض يتم ازاي. انا بعيب على العمل في مصر ان كل واحد بيشتغل معزول عن التاني، ما عندناش سيمفونيه، وبالتالي لما بتلاقي واحد بيبدع لما بيختفي المكان اللي بيشتغل فيه قد يسقط نتيجه ان هو ما عملش تداخل بين المنظومات مع بعضها يورث السيستم، النظام العمل عشان يبقى فيه تطور دائم. انا اعتقد ان النقابه قد تكون بتشتغل كويس قوي في منظومه لكن بعيده احنا مش حاسين بيها. انا شخصيا مش حاسس بعمل النقابه. فانا بفترض ان النقابه يجب انها لها بعض الالتزامات. انا اساعدك اتحاد ممكن ما اسجلش ولا واحد عندي ولا اجدد كارنيهات كل الاداريين والمدربين الا اذا جاب كارنيه نقابه. لكن انا بعتب على النقابه في الفتره الماضيه انها سهلت امور التدريب في شهادات، ياخدوا شهادات رياضيه. اعتقد دي كانت عايزه مصداقيه شويه وتعاون مع الاكاديميه الاولمبيه. لازم يتحط نقاط للتعاون، بارامترز علشان هم يدرسوا ايه ودي يدرسوا ايه والاتحاد يدرس ايه. لكن في الفتره الحاليه احنا مش هنسجل اللي حاصلين على شهاده بالنقابه داخل الاتحاد، لكن هنلزمهم الاشتراك في النقابه علشان يشتغلوا فيها. دكتور خالد حموده، اين انت من الجمعيه العموميه السابقه في ظل وجود شخصيه كدكتور عماد البناني بكل مسؤولياته التي تماثل مسؤوليه حضرتك؟ لم نجد خالد حموده في الجمعيه العموميه. لا، انا اعتذرت عن الجمعيه العموميه لاني كنت خارج البلاد بدرس في دوره مع الاتحاد الدولي، لكن كنت على وفاق وعلى اتصال دائم من خلال وسائل التواصل الاجتماعي، واعتقد ان حضرتك واحد منهم. كنت بعمل لك حتى شير على الصفحه بتاعتي. دكتور خالد حموده، السؤال قبل الاخير، ما راي سيادتكم في المركز الاعلامي لنقابه المهن الرياضيه، وهل تتواصل معه باستمرار؟ الحقيقه من غير ما حد يزعل مني، انا ما عنديش كان فكره الا لما قعدت مع حضرتك، وانا الحقيقه بطالب ان يبقى في عمليه اتصال عن طريق ارسال نيوزلتر على ايميلات الناس كلها، بحيث يبقى لو فتحت الايميل، وده اكيد بنفتحه 3-4 مرات يوميا، يبقى غصب عني اتك على اعمل كليك بس عشان اعرف واتعرف واشوف ممكن اتعاون ازاي. لكن دي عمليه اساسيه ويجب ان انا اتعاون معاها. كلمه اخيره. لسه اشوف نقابه مهن رياضيه مؤثره ناجحه تضيع السمعه اللي عندنا. سؤال كنت حضرتك منتظر ان احنا نقوله لك.
امتى نحس ان لنا نقابه بتجيب لنا حقوقنا في خدمات عامه متميزه شأنها زي نقابه المهندسين او الاطباء او غيرهم او المعلمين، اللي الحقيقه اتمنى ان يعني في الفتره بتاعت النقابه الحاليه انها تلحق هذا الركب، واتمنى لهم كل سعاده والتوفيق ان شاء الله. دكتور خالد شكرا جدا على وقت حضرتك، وان شاء الله باذن الله هنتواصل مجددا مع حضرتك. انا اللي بشكرك، ده شرف كبير ليا ان اتواصل معك.